اخوتي بزاف كيجيو عندي كيقول لي صافي المليون على الشيطان، ما تديش عليها، راه كتدوز بواحد الفترة ديال المشاكل. اخوتي انا شنو بيني وبينها؟ اقسم بالله هذيك السيدة عزيزه عليا وما بيني وبينها حتى شي حاجه، راه هي اللي بغات تلصق فيا. واش انا قلت لها شي حاجه؟ انا فيديو فيه 4 ديال الثواني وضحكت فيه ونسيت. هي اللي باغا تكبر الموضوع. خوتي، انا اللي بقى فيا، عرفت شنو هو اللي بقى فيا؟ ان وحده فنانه، حيد فنانه، وحده بنت الشعب كما كتقول هي، وحده بنت بلادك، بنت الشعب، كتشوف واحد ولد بلادها يلاه خارج من الحبس، مدوز 8 شهور في العزلة ومشاكل وما نعرف، وما قلتي لها un compliment وباغا تصيفطك للحبس. هنايا باش مرضت، مرضت هنا. عرفت هنا، تعرف بان قلبك كحل اصاحبي. هذيك السيدة كتبغي الاذية الناس اصاحبي. تخيل اصاحبي، دريه انت ما قلتي لها والو، قلتي الله يجمعنا في الحلال، نايضه وباغا دير شكايه. انا من الناحية القانونية ما خايف والو، حيت ما سبيتها، ما قلت حتى شي كلمة ديال العيب، ولكن بقى فيا الحال اصاحبي بان وحده قلتي لها غير الله يجمعنا في الحلال وباغا déclarer وباغا دير هكا. واش من قلبك كحل حتى لهاد الدرجه؟ ما يسحابنيش اختي انت كحل قلبك، ماشي غير كحل، فوق كحل.